يلا تصورها مال باوع. يلا هاي تخاف عمي تنام. عمي ناشد الناس الخيرة، اهل الرحمة للانسانية، الشرفاء. هاي اختكم بالشارع عمي، رجليها اثنيناتن مبتوره، والخياط لحد الان برجليها، واخوها يقول لها شو يقول لك اخوك؟ يومية 25. يلا يومية 25,000، وراها شو يقول لك؟ بيعي شنو؟ شو تبيعي؟ يلا يقول لها بيع الكلية مالتك، يميله كليه، رجليناتها اثنيناتن مبتوره. عمي هاي الحالة اذا تشوفوها حالتها تحت الصفر وتخاف تنام برا، بس احنا هنا يمه، اي شيء تحتاجين احنا يمك. باكر ان شاء الله راح ننشر الفيديو، باكر راح يجون ياخذوك، ما يقصرون. ذاك يوم نشرنا حاله ما جو الجسر مال الناظر، وذول اللي يصرحون بالتلفزيون يطلعون هاي الحالة اليوم تبكي وما ادري منو، دندق عليهم. ذول اللي يصرحون يطلعون العالم ويبكون ويتباعون عليهم، دندق عليهم هسه 30 تليفون دندق عليهم ما يشيلون التليفون، وحق كل حرف بالقران، ورجليها مقطومه والخياط لحد الان برجليها، وهاي ولد المنطقة اخذوها قصوا رجليها خطيه، واخوها عايبه وذابه يريد منها تبيع كليته. هي مين تبيع كليتها؟ مين؟ هي ميته، هي منتهية بيا حال. الله يقبل محمد. وهسه تخاف هي، طلع رجلي خلينا نشوفها، تخاف تنام بالشارع وحدها. هاي مسكينه، الله يقبل محمد، حتى احنا بنطلع رجلها. هاي ولد المنطقة الخيرين خطيه اخذوها. عوفي يا عمي عوفي، يوم اثنين رجليها اثنين عمي مقصوصة. وين اللي يستعرضون؟ بالفيسبوك وبالتلفزيون يستعرضون ويطلعون عوائل العالم. هاي رجلها اثنينات مبتوره، تعالوا ناس استعرضوا، اندق عليكم.